السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشرحو فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم لا théorie de la corrélation avec un exemple explicatif. دونك عندنا واحد ليكزارسيس فيه ان طابلو اللي كيمثلو لو روندومون كنرمزولهم ب x و لونغري كنرمزولو ب y. دونك السؤال اللي كيتطرح هو تراسي لو نياج دو بوين، كيفاش غادي نتراسيو هاد لو نياج دو بوين، و كيقول لك كومونطي لو غرافيك. السؤال الثاني كالكولي لو كويفيسيون دو كوريلاسيون سامبل. دونك لي زيكزارسيس ديال ليكونوميتري ما كيخرجوش على هاد الاطار هذا. غالبا اول سؤال كيطيح في ليكونوميتري هو تراسي لو نياج دو بوين، كيعطيك ان طابلو فيه دو فالور. Donc, on va étudier l'influence ديال مثلا l'engrais على le rendement ديال شي زراعة مثلا. دونك l'engrais هو السماد، التأثير ديال السماد على شي زراعة مثلا. دونك pour tracer هاد le nuage de points كنتراسيو واحد المعلم بحال هاد الشكل هذا. دونك كنمشيو بواحد السلم على حسب لي فالور اللي عندنا. دونك السلم المناسب في هاد لو كا هو نمشيو بخمسة. دونك 5 10 15 اكسيتيرا حتى كنوصلو ل45. دونك هي اكبر فالور عندنا في الطابلو هذا. بالنسبه ل بالنسبه ل عاود لا ميم شوز، كنمشيو بخمسة 10 15 اكسيتيرا حتى كنوصلو ل45. دونك كنبقشو على النقطة الأولى. دونك ديجا أنا مثلت هاد النقط. دونك غادي نشرح لكم كيفاش نمثلو كل نقطة إن شاء الله الرحمن الرحيم. أول نقطة كنبداو بها لا فالور دو إكس هي 16. دونك كنبقشو على 16. دونك 16 كتجي هنايا مع 20. دونك كنبقشو 20 هي هادي مع 16. كنبقشو على لانترسيكسيون ما بين هاد جوج النقط. دونك النقطة الأولى كتجي هنايا. لا ميم شوز بالنسبة للنقطة الثانية. 18 بالنسبة لإكس و 24 بالنسبة لإيكغيك. دونك إكس هنايا 18 كتجي تقريبا هنايا، و إيكغيك 24 كتجي تقريبا هنايا. دونك كنبقشو عاود على لانترسيكسيون ما بين إكس و إيكغيك و كنمثلو النقطة، يعني طريقة سهلة. بالنسبة للنقطة الثالثة عاود لا ميم شوز، كنبقشو على إكس 23. 23 كتجي تقريبا هنايا، و إيكغيك 28. دونك 28 كتجي تقريبا هنايا، و كنمثلو النقطة إكسيتيرا حتى كنساليو جميع النقاط، وفي التالي كنحصلو على هاد الشكل هذا. دونك ملي كنساليو جميع النقاط كنحصلو على هاد الشكل هذا. هذا هو لو نياج دو بوين، يعني دون مانيير تري سامبل. السؤال الثاني قالنا، اولا السؤال الاول بلوطو قال لك كومونتي لو غرافيك. شنو كنشوفو بالنسبه لهاد لو غرافيك هذا؟ دونك الا لاحظتوا معايا بانه كاينه واحد لا غولاسيون لينيير ما بين اكس و ايغريك. الا جينا يعني نتخاسيو واحد الخط، غادي يبان لنا انه هاد النقط هادو مجموعين على هاد الخط هذا. دونك كنقولوا بانه كاينه واحد لا غولاسيون لينيير ما بين اكس و ايغريك. دونك في الكومونتير كنعطيو هاد لو كومونتير هذا دون مانيير تري سامبل. كنقولوا اون بو سوبوزي، يمكننا نفترضوا انه il existe une relation linéaire dans le même sens entre y et x. Donc il y a une relation linéaire في نفس الاتجاه ما بين x و y. بالنسبة للسؤال الثاني، السؤال الثاني قال لك calculer le coefficient de corrélation simple. كيفاش كنحسبوا هذا لو coefficient de corrélation simple؟ دونك اول حاجه كنعملوها هي اننا كنتخاصيو واحد لو طابلو. هاد لو طابلو كنشبرو لي فالور دو اكس لي عندنا في لي دوني، كنعملوهم هنايا. كنشبرو لي فالور دو ايغريك عاود لا ميم شوز، كنعملوهم هنايا. في هاد لا كولوني هادي شني كنعملو؟ كنشبرو لا فالور دو اكس كنزيدوها او كاري، كنرفعوها او كاري.
دونك 16 أو كاري كتعطينا 256، 18 أو كاري كتعطينا 324، 23 أو كاري كتعطينا 529. ملي كنساليو هاد لي فالور كاملين كنجمعو الطوطال د هاد لي فالور، كنجمعو الطوطال ديالهم وكنكتبوه هنايا. لا ميم شوز بالنسبة ل Y، لا ميم لوجيك. دونك Y أو كاري كتعطينا 400، 20 أو كاري 400 عفوا، 24 أو كاري كتعطينا 576. كنمشيو بلا ميم لوجيك حتى كنحصلو على لي فالور كاملين، وفي الاخر كنجمعو هاد لي فالور وكنكتبو الطوطال هنايا. فهاد لا كولوني هادي كنشبرو اكس كنضربوها في Y. 16 مضروبة في 20 كتعطينا 320، 18 في 24 كتعطينا 432، وكنمشيو بلو ميم لوجيك حتى كنحصلو على لي فالور كاملين، وفي الاخر كنجمعو الطوطال ديال هاد لي فالور وكنكتبوه هنايا. دونك ملي كنساليو الطابلو ديالنا كنمشيو لا فورمول اللي غادي نحسبو بها لو كويفيسيون دو كوريلاسيون. دونك لا فورمول عندنا هي هادي، كنشبرو كل فالور كنعوضوها بالقيمة ديالها. عندنا n فوا لا سوم دي زيكس اي فوا y موان لا سوم دي زيكس اي فوا لا سوم دي زيغريغ اي ديفيزي على راسين كاري ديال n fois la somme des xi au carré moins la somme des xi tout au carré fois racine carré n fois la somme des yi au carré moins la somme des yi au carré. كيفاش كنعوضو هاد لي فالور هادو؟ دونك هنايا n هي عندنا لو نومبر دوبسيرفاسيون، شحال لي زوبسيرفاسيون، شحال لي فالور اللي عندنا. بالنسبة لا سوم دي زيكس اي فوا y اي هي هادي اللي عندنا في هاد الطابلو عفوا. دونك لا سوم دي زيكس اي فوا y اي هي هادي. دونك الا جمعنا هاد لي فالور كاملين كيعطيونا لا سوم دي زيكس اي فوا y اي. لا سوم دي زيكس اي هو هادي، هو هاد لا فالور هادي. لا سوم دي y اي هو هاد لا فالور هادي، وكنعوضو في لا فورمول ديالنا دون مانيير تري سامبل. في الاخر الا حسبنا هاد الطوطال هذا كيعطينا 3516 ديفيزي على 56.11 فوا 70.17. في الاخر كنجبرو هاد لا فالور هادي، وبهاد الطريقه هادي كنكونوا جاوبنا على ليكزارسيس دون مانيير تري سامبل. واخا تبان لكم لا فورمول انها صعيبه، مي افيك لي زيكزارسيس كتولي ساهله وكنحفظوها افيك لي زيكزارسيس. اون فا ترافايي سور دوطخ اكزارسيس ان شاء الله الرحمن الرحيم. الى عجبكم فيديو ما تنساوش تعملوا جيم وتبارطاجيو فيديو مع اصحابكم باش تشجعونا نعطيو اكثر ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم.